بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أبنائي الأعزاء وبناتي الأعزاء طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي Boys and Girls، نستكمل مع بعضنا Final Revision للترم الأول للصف الخامس الابتدائي، ونتمنى لكم أن تكونوا قد راجعتم، لأن هذه تعتبر سلسلة امتحانات، لأننا نزود في الامتحانات عشان تركزوا وتلموا أغلبية المنهج إن شاء الله. امتحانات آخر السنة، امتحانات النهائية اللي بتيجي في المحافظات. ولا تنسوا دعمونا بلايك وسبسكرايب حتى تعم الفائدة على الجميع، ونرجو منكم أن تستكملوا الفيديو للنهاية حتى تفهموا كل ما يقال. النهاردة هنكمل مع بعضنا إن شاء الله السؤالين اللي هم بتوع تشوز، والسؤال بتاع الايه بتاع القطع الباسج. هنا السؤال الرابع بيقول لي fill in the gaps using words in the box. السؤال الرابع ممكن يجي بالشكل دوت وممكن يجي بشكل تشوز، عاملين الشكلين. هنا بيقول لي املأ الفراغات بالكلمات المعطاة. مديلك كلمات باي اللي هي بواسطة، هير اللي هو ضمير الملكية بتاع شي أو مفعوله، لايكس لا يحب، إن اللي هي فيه، لايك اللي هي يحب. وخلي بالك جيب لك فعلين، لايكس ولايك. احنا عارفين طبعا إن الفعل بدون اس يبقى ده في المضارع مع اي وي وزي ويو، إنما لايكس بس هيبقى مع هي وشي وإت. يعني ده مضارع وده مضارع، بس ده مع هي وشي وإت والتاني مع البيت. نشوف القطع اللي هو مديها دوت وشايل الكلمات اللي انت عايز، اللي هو عايزك تكملها في مكانها المناسب. بيقول لي I have a good friend، انا لي صديق جيد او لي صديقة جيدة. هنا عامل لي نقط. name is هدى. طب name اسم يكون هدى. طب هو عايز حاجة هنا يبقى here. هنا احط here name اسمها هدى، ضمير الملكية بتاع she. her name is هدى، اسمها هدى. she is primary 5، هي بتكون في 5 ابتدائي، يبقى عايز حرف جر الاقيه الاقيه ان primary 5. she is 11 years old، وهي عمرها 11 عام. she goes اهو ملاحظين الفعل محطوط له اي اس اهو مع she goes to school دوت باص، وهي تذهب المدرسة، وهنا كاتب لي كلمة باص اتوبيس. الوسيلة هيجي بعدها ايه؟ باي، وسيلة مواصلات هيجي قبلها باي باص، وتذهب إلى المدرسة بالأتوبيس. she not lemonade and ice cream، وهي ايه؟ أقول لايكز ولا لايك؟ أبص هنا أنا عندي هنا شي بتاخد الفعل أبو اس يبقى لايكز، وهي تحب عصير الليمونادة والايس كريم. she is good at English، وهي بتكون جيدة في اللغة الإنجليزية. السؤال ده ممكن يجي بالطريقة ديت وممكن يجي لك بالطريقة اللي جاية دي. السؤال اللي جاي بيقول لي choose the correct answer، اختار الإجابة الصحيحة. بيجيب لك عبارة عن 4. جايبين احنا برضو بتاع كذا امتحان عشان تستفيد أكتر ويبقى المنهج معاك. Number 1، did you cleaning the tent yesterday؟ نقرا الجملة بحرص شديد قوي عشان نعرف نختار. هنا بيقول لي وعايز يقول لك هل نظفت الخيمة أمس؟ طيب أبص هنا ألاقي في yesterday أمس. طيب الفعل المفروض يبقى في الماضي اللي هو cleaned. اجي ابص ده سؤال فيه ديد، طالما السؤال اتوجد فيه ديد او في الجمله المنفيه لازم يجي بعديه الانفينيتيف اللي هو التصريف الاول بدون اس وبدون اي شيء. كلين، يبقى did you clean the tent yesterday؟ هل نظفت الخيمه امس؟
They have has had having lunch at home yesterday. وخلي بالك yesterday هي جملة مثبتة، يبقى هو عايز الجملة في الباست اللي هو الماضي. طيب أقول إيه؟ أقول have غلط، has غلط، had. هم تناولوا الغداء في البيت أمس. أوكي؟ having ديت لازم يجي قبلها أم وإز وآر، مضارع مستمر أو زوير. نمبر 3 let's get some. هيا بنا نتناول بعض. let's get some rice. water rice أرز، water ماء، cotton candy حلوى غزل البنات، meat لحم. قال لك I am thirsty. يعني ايه I'm thirsty؟ بقول لك انا عطشان. انا عطشان يبقى انا عايز ايه؟ عايز رز ولا عايز ميه؟ لا عايز ميه، ووتر. هيا بينا نتناول بعض الايه؟ الماء. نمبر 4 did he climb the. هل هو تسلق كاردز لكوتشينة، sunrise شروق الشمس، تيبل ترابيزة، mountain الجبل. هل هو تسلق الجبل؟ جات الكلمة الصح. نمبر 5 she are ولا is ولا is going ولا won't go to the cinema tomorrow. كلمة tomorrow بتفكرك بحاجة ولا لا؟ tomorrow معناها غدا. غدا يبقى انا اشتغل ايه بقى؟ ماضي ولا مضارع ولا مستقبل؟ طبعا الماضي شيء حدث وانتهى في الماضي، مضارع شيء حاضر، مستقبل لسه هيحصل بكرة بعد بكرة السنة الجاية زي ما يكون في المستقبل. ايه اللي يمشي معايا في المستقبل هنا؟ is going. لا want الجملة هنا منفية، want I'm sorry want. يبقى she want to go to the cinema tomorrow. هي سوف لا تذهب إلى السينما غدا. في المستقبل على فكرة is going to. نمبر 6 green salad السلطة الخضراء does ولا has ولا can ولا is very delicious. وعايز يقول لك السلطة الخضراء لها بتكون ايه؟ لذيذة جدا. بتكون لذيذة ايه؟ جدا. طبعا مش هيمشي معاها غير is، جاي بعدها صفة ايه؟ is delicious لذيذ، لذيذ الطعم. نمبر 7 I'll send an. أنا سوف أرسل send يرسل أرسل. أنا سوف أرسل an pen إيميل book كاميرا to my uncle إلى عمي. سوف أرسل إيميل إلى مين؟ إلى عمي. نمبر 8 he is going rides to ride a bike. is going ايه؟ فاكرين is going الفيوتشر هناك كان في will والتصريف الأول، و is going to والتصريف الأول. ادي is going ايه بقى ايه to اهي والتصريف الأول اهو. يبقى هو سوف يركب دراجة. نمبر 9 علي drank drinks drinking. جايب لك أفعال مختلفة، كل فعل في زمن لوحده. ميلك yesterday ايه اللي هيحدد لك؟ كلمة بتدل على الزمن. عندنا yesterday هنا، yesterday معناها ايه؟ أمس، يبقى دي بتدل على الماضي. فين الفعل اللي في الماضي هنا بتاع درينك؟ الاقي درانك. يبقى علي درانك ميلك yesterday. علي شرب اللبن yesterday. ما ينفعش يشرب اللبن امس، شرب اللبن امس. نكمل. نمبر 10 he wrote drank at one uprise yesterday. عندي برضو كلمة yesterday كلمة في الماضي، بقى اشتغل ماضي. اجي ابص الافعال الاقيها كلها ماضي، ما فيهاش ولا فعل مضارع. يبقى اشوف معنى الجملة واختار الفعل الصحيح. هنا برايز جائزة yesterday، ينفع اقول هو كتب جائزة، هو شرب جائزة، هو اكل جائزة، ولا هو فاز بجائزة؟ هو فاز بجائزة امس، برايز جائزة. اوكي. نمبر 11 last week كلمة من كلمات الماضي برضه اهي، الاسبوع الماضي.
I visit ولا visited ولا visiting ولا visits the pyramids. طبعا ده مضارع بدون اس، ده ماضي اخره ايه حاطين له اي دي. visited انا زرت بيراميدز اللي هي الاهرامات، بيراميدز الاهرامات. نخلي بالنا من الكلمات اللي بتدل على الزمن. she sit ولا sits ولا will sit ولا is sitting the table every day. every day يعني ايه؟ كل يوم. كلمة من كلمات اللي هي البريزنت سامبل، المضارع البسيط، كل يوم. المضارع البسيط اللي هو بيكون من التصريف الأول للفعل، الفعل بدون أي زيادة ونحط له اسم مع هي وشي ويت. شي أبص ألاقي ده مضارع وده مضارع، ده مستقبل، ده مضارع مستمر. طيب عندي اتنين مضارع، أنا عندي هنا شي بتاخد الفعل أبو اس، باخد سيتس. عايز يقول هي ترتب أو تجهز مائدة الطعام كل يوم. Number 13. My sister makes the bed ولا beds ولا rubbish ولا laundry every day. أختي بترتب إيه؟ بترتب السرير. بيد اللي هو السرير. beds حيوانات أليفة. rubbish قمامة. laundry اللي هي عملية الغسيل كل يوم. فهي الاسم هنا bed. Number 14. I am going to I'm going to visit the museum next week. next week يعني ايه؟ الاسبوع القادم. يعني ايه الاسبوع القادم؟ زمن ايه؟ زمن مستقبل. الاسبوع القادم زمن مستقبل. يبقى I am going to دي صيغة مستقبل. I'm going to visit أنا سوف، كل ده معناه سوف برضو زي will. سوف أزور المتحف الأسبوع القادم. Number 15. I am looking of ولا at ولا for ولا with my bag. I can't find it. فاكرين look for يبحث عن، إنما look at ينظر إلى. I am looking for ببحث عن حقيبتي. I can't find it أنا لا أستطيع أن أجدها، مش لاقيها، يبقى أنا بدور عليها. look for يبحث عن، يبحث عن اللي هي بيدور يعني. Number 15. Number 16. What long what kind about time of juice do you want. عايز يقول له ما نوع العصير الذي تريده. هتبص هتلاقيها what kind ما نوع العصير الذي تريده. السؤال الخامس. read the passage and answer the questions. اقرأ القطعة وأجب الأسئلة. القطعة بنقراها بتركيز كده ونخلي بالنا نلاقي الإجابة فيها يعني، بس عايزة حتة تركيز. نشوف القطعة. بقول لي last week الأسبوع الماضي هدى went to a campsite. هدى ذهبت إلى ليه؟ معسكر. فاكرين كلمة معسكر campsite؟ معسكر. She went with her mom وهي ذهبت مع أمها. وباباها her brother وأخوها and her cat نونو وقطتها نونو. They put up a big tent وهم أنشأوا أو رفعوا خيمة كبيرة أو أقاموا خيمة كبيرة. They made a fire وهم أشعلوا نارا أو صنعوا نارا. They cooked beef وهم beef burgers وهم طبخوا beef burger. And they roasted chicken وهم شووا دجاج. And they listened to stories وهم استمعوا إلى القصص. They watched وهم شاهدوا the stars النجوم. Then they went to sleep وحينئذ هم ذهبوا ليناموا.
طيب ذهبوا ليناموا. It was a great campsite. إنه كان معسكرا ضخما أو عظيما أو جميلا. إنه كان معسكرا جميلا. هدى wants to go again soon. وهدى تريد أن تذهب مرة أخرى قريبا. أوكي. وهنا بقول لك put right or wrong. ده علامة صح أم خطأ. نبص كده بيقول لي نونو is هدا's dog. الكلام ده صح. نونو is هدا's dog. نونو ديت هل هو دوج ولا كان كات؟ أبص ألاقي كات، يبقى that's wrong. الأولانية خطأ. نمبر 2 هدا's family. خلي بالنا من اسم الملكية ديت بتربط بين اسم المالك واسم الشيء المملوك. أسرة هدى cooked beef burgers. أسرة هدى أيوة they cooked beef burgers. يبقى that's right. الجملة دي صحيحة. It was a great campsite. إنه كان معسكرا ضخما أو عظيما. Yes it was a great campsite. الإجابة موجودة عندك اهي، بنطلعها ونحط تحتها خط. طيب بيقول لك هنا بقى سؤال عايز إجابة. When did هدى go to a campsite؟ when يعني ايه؟ when يعني متى؟ تسأل عن اللي ايه؟ عن الزمن. when did هدى go؟ متى ذهبت هدى إلى المعسكر؟ نشوف كده. نطلع كده كلمات المتشابهة نلاقي هدى went to a campsite. لو عملت ديت هتبقى خطأ. أول حاجة بنلاحظ الكومة ديت مش نهاية جملة ولا بداية جملة. ده معنى كده في كلام قبليها تابع للجملة اللي جاية بتكملها. last week ادي الإجابة. ممكن تسحب الخط للآخر وتكتب إجابتك. ادي الإجابة بتاعت نمبر 1. وممكن أقول last week الأسبوع الماضي، بس هو ده اللي عايزه أصلا. كملت ماشي مفيش مشكلة. last week الأسبوع اللي الماضي. السؤال الأخير who did هدى go with؟ يعني who دي معناها من، تسأل عن اللي عن الإنسان. وهنا في with هتبقى مع من. مع من ذهبت منى. مع من ذهبت ايه؟ منى. she went with her mom, dad, her brother and her cat نونو. ادي الإجابة دي كلها كده بتاعت السؤال الأخير اللي هو ممكن نكتب she went with her mom. يبقى ذهبت كده مع مين؟ مع مامتها. مين تاني؟ داد باباها. مين تاني؟ her brother أخوها. her brother and her cat. and her cat نونو. مدين للقطة اسم ايه؟ نونو. وبكده يكون حلينا السؤال بتاع تشوز. حلينا عليه أسئلة كتيرة والسؤال بتاع الايه؟ بتاع القطعة. نرجو منكم التركيز والمراجعة الدائمة. وفي الفيديو القادم إن شاء الله سوف نراجع باقي ورقة الأسئلة إن شاء الله. كان معكم مستر عبد المنعم عبد المجيد. ولا تنسوا دعمونا بلايك وسبسكرايب حتى تعم الفائدة، ونتمنى لكم النجاح والتوفيق. جود باي.